السلام عليكم ورحمة الله. تحية طيبة لكل من يتابعني، وياكم علي هادي علي. الفيديو لهذا اليوم يحتوي على 7 نصائح من أجل قناة يوتيوب ناجحة. حتى تكون قناتك ناجحة وتم مشاهدتها من قبل كثير من الأشخاص، لازم تطبق بعض الأمور. أولا، وقت الفيديو. اهتم بوقت الفيديو أن يكون قصير. صحيح بعض الفيديوهات تحكم عليك أنه يكون وقتها طويل، لكن قدر المستطاع حاول أن تقلل من وقت الفيديو حتى المشاهد ما يشعر بالملل، وانطي الفكرة الأساسية للفيديو بأقل وقت. النقطة الثانية، معلومات الفيديو. ومثل ما نعرف أنه كل فيديو يحتوي على مجموعة من التفاصيل، مثلا اسم الفيديو، وصف الفيديو، والكلمات المفتاحية. بالنسبة لاسم الفيديو، حاول أن يكون اسم الفيديو مطابق لمحتوى الفيديو وينطي الفكرة الأساسية لهذا الفيديو، يعني الاسم يكون مناسب. وصف الفيديو يحتوي على كافة التفاصيل اللي تريد تضيفها بالفيديو، أو التفاصيل اللي ما ذكرتها بالفيديو اكتبها في الوصف، مثلا روابط أو معلومات عامة. الكلمات المفتاحية، كثير من الأشخاص ما يهتم لهذه الكلمات. هذه الكلمات تساعد بانتشار الفيديو من خلال محركات البحث. فأي شخص من يقوم بالبحث على أي كلمة، مثلا أريد أنزل فيديو على الأردوينو لمشروع فتح الباب من خلال القفل، فبالكلمات المفتاحية أكتب أردوينو، أكتب قفل إلكتروني. أي شخص يبحث على أردوينو راح الفيديو مالتي يظهر له، بالتالي راح يزيد انتشاره. فاهتم بالتفاصيل الثلاثة: اسم الفيديو، وصف الفيديو، والكلمات المفتاحية. وبالنسبة للنقطة الثالثة، الصورة المصغرة للفيديو. حاول تكون الصورة المصغرة تعكس محتوى الفيديو، يعني لا تنطي صورة مصغرة شكل والمحتوى شكل آخر. ولازم الصورة المصغرة تكون مصممة بشكل جميل وتنطي فكرة عن محتوى الفيديو. ابتعد عن المقدمات الطويلة. كثير من الأشخاص يضيف مقدمة للفيديو، مقدمة تتجاوز الدقيقة أو الدقيقة ونص، وهذا أمر خطأ، لأن المشاهد ما راح ينتظر دقيقة إلى أن يبدي محتوى الفيديو أو أن يظهر الفيديو. ابتعد عن المقدمات، حاول تكون المقدمات قصيرة جدا. شخصيا أفضل أن تبدي بالفيديو بشكل مباشر، أو أن تضيف مقدمة ما تتجاوز 15 ثانية. خامسا، نظم الحلقات بقوائم تشغيل. إذا كانت قناتك تحتوي على مجموعة من الفيديوهات وفيديوهات مختلفة، مثلا فيديوهات للأردوينو أو فيديوهات للأندرويد أو فيديوهات للآيفون وفيديوهات مختلفة، نظم كل مجموعة بقائمة تشغيل، حتى الشخص اللي يريد يبحث في قناتك ما راح يواجه صعوبة. راح يروح إلى الأردوينو يشوف كل الفيديوهات حول الأردوينو، يروح للأندرويد. بالتالي راح تعكس أنه أنت منظم، والمشاهد راح يقدر يتابع قناتك بشكل مستمر. طبعا قبل ما انتقل إلى النقطة السادسة، لا تنسى الضغط على لايك إذا عجبك الفيديو، واشترك في القناة إذا ما كنت مشترك سابقا من خلال الضغط على سبسكرايب، حتى توصلك كل الفيديوهات وفيديوهات القناة توصل إلى كل الأشخاص. النقطة السادسة، إحصائيات القناة. كثير من الأشخاص ما يهتم إلى إحصائيات القناة. مع العلم إحصائيات القناة أمر مهم جدا حتى تعرف أي دولة تتابعك أكثر، شنو الفيديوهات اللي عجبتهم، أي فيديوهات يتم متابعتها، شنو الفيديوهات اللي ما عجبتهم أو تكون نسبة مشاهدتها قليلة. فركز على الفيديوهات اللي تكون نسبة مشاهدتها عالية، واهتم بهذا الجانب حتى تكون قناتك ناجحة. النقطة السابعة، المصداقية بالمحتوى. وهذه النقطة أشوفها من النقاط المهمة جدا. دائما كون صادق بالمحتوى اللي تقوم بنشره. ابتعد عن الأمور اللي تخدع بها المشاهد، من خلال كتابة عنوان مختلف عن محتوى الفيديو، أو من خلال صورة مصغرة مختلفة عن محتوى الفيديو، أو نشر فيديوهات لمجرد الحصول على مشاهدات لكن هي غير قابلة للتطبيق. اهتم بالمحتوى وتأكد من عنده، لأن المشاهد أو المتابع من يشوفك تنشر أمور غير صادقة لا تتصور راح يشاهدك مرة ثانية، لأنه راح تعكس له صورة بأن المحتوى اللي تقدمه غير صادق. ومن يكون محتواك صادق، ومن يكون المحتوى اللي تقوم بتقديمه صحيح، هذا المشاهد راح يتابعك مرة ومرتين، وراح يوصي كل أصدقائه حتى يتابعوك. هذه 7 نقاط أعيدها بشكل سريع. النقطة الأولى، وقت الفيديو. النقطة الثانية، معلومات الفيديو. النقطة الثالثة، الصورة المصغرة للفيديو. والنقطة الرابعة، ابتعد عن المقدمات الطويلة. النقطة الخامسة، نظم الحلقات بقوائم تشغيل. النقطة السادسة، اهتم بإحصائيات القناة. والنقطة السابعة والأخيرة، المصداقية بالمحتوى. وبنهاية هذا الفيديو إن شاء الله يكون واضح للجميع. وإذا كان عندكم أي سؤال أو استفسار بإمكانكم مراسلتي، وممكن تراجعون الفيديوهات السابقة اللي موجودة في القناة. لا تنسى اشترك في القناة إذا ما كنت مشترك، من خلال الضغط على اشتراك سبسكرايب، واضغط على إعجاب حتى يوصل الفيديو إلى أكبر عدد من الأشخاص. وفي الختام لا يسعني القول إلا السلام، والسلام عليكم ورحمة الله.